سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد la vidéo في احسن احوال. مرحبا بكم البنات في فيديو جديدة. رجعت لكم مع اول نهار للزوجة تاعي في الجزائر، كيفاش استقبلناه، كيفاش عقبنا هذاك النهار مع العيلة وكامل. كان هذا نهار البنات الزوج تاعي وصل بالخميس على 2 تاع الصباح، وفي هذاك النهار بعد للغدوة كنت عرضت كامل العيلة تاعي تاع بيت شيخي، سلافاتي، ولادهم، سلافي وكامل. كنا كامل ملمومين. عيطت لهم باه نتعشاو مع بعضنا، حبيت ندير لهم العشاء هذاك النهار. وكان في النهار اللي وصل الزوج تاعي كانت عجوزتي ربي يحفظها كان درتنا شخشوخه، الله الله، شخشوخه مسيليه تاع الحراير تاع بكري، جات بزاف بزاف بنينه كيما راكم تشوفوا. شخشوخه راهي تشاهي، كانت حاطتنا الطابله وكل حاجة. وانا يا البنات كنت الفوق في داري وجدت في العشاء وهبط باه نتغدى مع بيت شيخي من التحت. هذاك نهار البنات قلت لكم، هذا نهار قلت لكم راني عارضه دار شيخي. واول حاجة بديت بها البنات اللي هي الدجاجة، نظفتها، شوطتها من هذاك الشعر هذاك وبديت ن désosser فيها. بالنسبة للمنيو يا البنات حبيت ندير دجاج farci، يعني بال viande hachée اللي كنت تبلتها. هنايا اول حاجة البنات بديت نحي في العظم، بديت نحي في العظم تاع الدجاجة، بدينا نتبعوا فيها حتى نحينا لها كامل العظم. صراحة يا البنات فرجنا فيديو في اليوتيوب باه نحينا لها العظم مسقم، على خاطر على بالكم دجاجه محشيه ما لازمش تفزد، يعني الشكل تاعها لازم ما لازمش يفزد، ما لازمش تتقطع كامل. على هذيك اللي تفرجنا فيديو في اليوتيوب وبدينا نقلعوا في هذاك العظام هذا كامل بشوية، نتبعوا في la carcasse هذيك، هذاك العظام نتبعوا ونحو مع موس يكون ماضي ويكون مليح. ومن بعد ما désossé ت الدجاجة تاعي غسلتها très très bien بالخل والملح، خليتها تستقطر. من بعد البنات جيت ندير لها التتبيله. بالنسبة للتتبيله يا البنات درت لها فوح مرقه بيضاء اللي هو راس الحانوت، درت لها شوية تاع الكزبر، درت لها فلفل الكحل، درت لها توابل تاع الدجاج، الثوم، la moutarde، درت لها ثاني شوية تاع الفلفل الاحمر يابس الرموش كيما نقولوا حنايا، اللي كنت هكذاك هرشته في المهرز باش الدجاج تاعي يجيني شوية حار. وتبلت كامل الدجاجة تاوعي كيما راكم تشوفوا هنا حبيباتي. بالنسبة la viande hachée راح ندير لها حبه كبيرة تاع البصله مع 3 فصوص تاع الثوم هكذاك، والباقي تاع la marinade اللي marinit بها الدجاج تاعي راني رايحة نديرها في la viande hachée تاعي البنات. بالنسبة للبصله هي اللي راح تخلي ال viande hachée عفوا يجي بزاف بنين، و en même temps la viande hachée تاعكم ماهيش رايحة طيب الناشفه، يعني كي طيب لكم راح طيب لكم ما شاء الله تجيكم طرية وبزاف بنينه. من بعد ما تبلت la viande hachée تاعي البنات نجي هنايا في papier cuisson، نحل هذيك الدجاجة تاعي، نحاول اني نسطحها مليح كامل، يعني ن plater ها très très bien. الجلدة ثاني لازم نخليها البنات باه تجينا هذيك الطبقة هذيك rôtie هكذاك محمرة. ونبدا نعمر في الدجاجة تاعي هكذا، كندير un boudin ونبدا نلف فيها. هنا حبيباتي حاولوا انكم كي تحلوا كي تنحوا العظم تاع الدجاجة تاعكم، الصدر هذاك تاع الدجاجة حاولوا يعني رقوا ديروهم des tranches هكذاك وحلوهم كامل على الدجاجة تاعكم باه ما تجيكمش تجيها خشينه وتجيها ماهيش، باه تجيكم كامل مسطحة. من بعد البنات نجي هنايا بال fil هذا alimentaire نبدا نلف كامل الدجاجة تاعي كيما راكم تشوفوا، نخدمها كي شغل un boudin، كي شغل poulet rôti. نحاول اني نربطها كامل يا البنات. انا صراحة مانيش professionnelle في الربيط، بصح خرجتها يعني الحمد لله خرجتها. حاولت اني هكذاك نلمها très très bien، وين نشوفها بلي ناقصه نعاود نرجع عليها بالخيط. هنايا البنات الشكل يعني ما يهمش، المهم تكون الدجاجة تاعكم مقفولة مليح، يعني المهم تكون ملمومه وتكون مسكره مليح. هنايا عاودت لها بال fil alimentaire deuxième fois. ونجي نشوف البلاصة اللي ما تكونش مسكره مليح نعاود لها بالخيط بهذه الطريقة. هنايا البنات سكرتها بهذه الطريقة في ال papier cuisson وفي الالومنيوم على اساس راح نطيبهم في ال four، بصح من بعد وليت بدلت رايي، وليت حبيت نطيبهم في ال all-clad. قلت نطيبهم في ال all-clad خير وخير، ما نظلش نشعل عليهم في ال four يطلق لي في السخانه وكامل. juste درتهم في ال all-clad. نتوما هذه المرحلة هذيك تاع ال papier cuisson والالومنيوم ديروها عفوا غير لكنكم راكم رايحين طيبوها في ال four. voilà، sinon لو كان راح طيبوه في ال all-clad البنات دوك تشوفوني راني رايحة نحيه. وبعد ما درت الدجاجات تاوعي هذوك farcies، جيت هنايا لل dessert. بالنسبة لل dessert البنات حبيت ندير تيراميسو بال pistache وال framboise. هنايا البنات كنت صرفت كل حاجه، شريت الكريمة تاع الماسكاربون، كنت شريت ثاني كريمة سائله، كنت شريت ال pistache، كنت شريت كل حاجة، les boudoirs باه ندير تيراميسو. بالنسبة للوصفه تاع تيراميسو يا البنات، انايا نخدمها بال crème chantilly mascarpone، يعني في رطل تاع هنايا البنات درت كيلو تاع la mascarpone مع قرعه كبيرة تاع la crème fraîche L'Empreinte، قالوا لي هي المليحه، ماركة مليحة في الجزائر، مع ثم مغارف تاع السكر glace، معها la vanille. طلعتهم كامل مع بعضهم يا البنات، راكم رايحين تتحصلوا على كريمة بزاف بزاف بنينه. صراحة يا البنات البنه تاع الماسكاربون ماهيش كيما تاع فرنسا، يعني البنه تاع كريمة الماسكاربون تاعنا جاية بنينه خير. هنايا ما عجبتنيش صراحه، بصح ça va، يعني تحلية مع الفرامبواز مع ال pistache الاخر جات بنينه، بصح صراحة الطعم تاع la mascarpone تاع الصح مش كيما تاعنا تاع فرنسا. يعني حسيتها باللي جاية كي شغل هكذاك بالزبده، تحسوا ب l'arrière-goût هكذاك تاع الزبده، والله اعلم. البنات قولوا لي بالك الماركة اللي شريتها اللي هي اللي ماهيش مليحه. قولوا لي نتوما كاش ماركة هكذاك تاع la mascarpone تكونوا مجربينها عفوا وتكون مليحه. انا هذه اللي لقيتها قدامي وليت هزيتها، وصراحة اول مرة يعني نخدم بالماسكاربون في الجزائر، يعني ما جاتنيش فرصة من قبل باه نخدم بها. اول مرة هي تطلع très très bien، بصح وشنو ال goût تحسوها باللي كاين فرق مع فرنسا. هنايا حبيباتي ندير طبقه تاع les boudoirs. les boudoirs نغطسهم في الحليب، تحبوا تغطسوهم في الحليب، في الشربات، في ال sirop، في ال jus، يعني نتوما وما حبيتو. انايا غطستهم في الحليب. من بعد ندير طبقه نتاع la crème chantilly mascarpone، من بعد ندير طبقه نتاع هاد le fourrage هذا تاع les framboises. يا البنات واش نقول لكم على البنه تاع هاد les fourrages، ان شاء الله راني رايحة ندي معايا quantité لفرنسا. صراحة يا البنات تلقاوهم في les tiramisu، في les tartes، في المسكوته، في المسكوتشو، تلقاوهم هكذا كي تحبوا ديروا تحليات، les tiramisu، تشيز كيك، تلقاوهم يا البنات واجدين، خير مما تروحوا تشروا les fruits وتخدموهم في الدار. اول حاجة يسقموا لكم بزاف وتعبها وخدمتها اكثر منها. يعني تشرو هادو les fourrages، je pense البنات يتباعوا ب45,000 ولا، والله يبارك، يعني راكم رايحين تخدموا quantité بهم. كيما انايا هذيك البطة خدمت لي واحد 25 ولا 30 حبه تاع verrines عفوا تاع التيراميسو. هنايا ندير طبقه تاع ال pistache تاني، واخر طبقه نعاود نزيد ندير طبقه تاع ال crème chantilly mascarpone. يعني درت étage biscuit تاع les boudoirs، étage كريمه، ال fourrage تاع الفرامبواز، نزيد ندير les boudoirs، من بعد ال pistache، واخر طبقه ندير crème mascarpone. بالنسبة للتزيين ما كانش عندي حاجة كبيره، كان عندي حبيبات هكذاك تاع الجوز، قلت نزين بيهم من فوق باه ما نخليهمش. نسيت باه نشري الكاكاو، هو من الاحسن يجي هكذاك بالكاكاو ولا بال pistache. ال pistache كان كمل لي والكاكاو نسيت باش شريتو، وليت درت له تزيين هكذاك غير خفيف مع الحبات تاع جوز ودخلتهم في الفريجيدير. من بعد حبيباتي جيت نوجد الحوايج الاخرين تاع العشاء. كنت رايحة ندير البنات طاجين زيتون هكذاك ب les pommes de terre sautées و champignons كامل، نديرهم مع بعضهم مع الدجاج محمر. هنايا عندي ثاني الحوايج تاع السلطة تاع الروز، درت هنايا طوماطيش باه نطيبها مع الثوم والملح باه نقدمها مع الفلفل المقلي. ثاني حبيت ندير هكذاك سلطة هكذاك مشكلة مع الزروديه وكامل. وهنايا ثاني دوزنت برمه تاع شربه. هنايا هذه البرمة يا البنات طميتها من عند عجوزتي، هاد la cocotte كبيرة باه ندير بها quantité كبيرة تاع الشربه. وهذيك la marmite يا البنات ثاني طميتها من عند عجوزتي باه ندير فيها كمية لاباس بها تاع الزيتون. بالنسبة للزيتون يا البنات طيبته غير بالجنحين. تاع الدجاج، بما انه راني déjà دايرة دجاجه محمرة. هنايا بالنسبة les épices تاع الزيتون درت فوح مرقه بيضاء، شوية تاع الفلفل الكحل، سكنجبير، شوية تاع الجومبو، فلفل الكحل، وهادو هما يعني، ودرت عود تاع قرفه. هادو هما les épices اللي نديرهم في الطاجين تاع الزيتون. هنايا عندي ثاني حبه كبيرة تاع البصله مع شوية تاع الثوم، نقلي كلشي مع بعضه مع les épices والدجاج. من بعد نلوح عليه الزيتون ونخلي la sauce تاعي طيب براحتها. ثاني دوزنت الشربه، ثاني طيبتها، ثاني درت كوكوط كبيرة ليا البنات وصرات لي هزبه. كان خلاص لي الفلفل الاحمر وطلبت عجوزتي على الفلفل الاحمر يكون حلو، يعني مش الحمار كيما نقولوا، وبلا ما فاقت يعني عطات لي هذاك الحار وكبيت في هذيك البرمة يا البنات. الشربه جات حارة تقتل، جات حارة تقتل، بصح كاين اللي عجبتهم وكاين اللي كيما انا جاتني حارة فوق اللازم. انا صراحة يا البنات ما قدرتش ناكلها، سلافاتي عجبتهم، ثاني سلافي ثاني عجبتهم، بصح انا يا البنات ما نكذبش عليكم ما قدرتش ناكلها من الحرور. هنايا الدجاجات كيما قلت لكم كنت حابة نطيبهم في ال four، من بعد كي شفت بلي يدخلوا في ال All-Clad وليت دخلتهم في ال All-Clad. هنايا بجهة يا البنات c'est bon، الشوربة تاعي كانت طابت، الزيتون تاعي ثاني كان طاب، نحيته وخرته على جهة. هنايا البنات حطيت papier cuisson و papier aluminium فوق الدجاج تاعي على خاطر جاني شوية خشين، يعني جاني شوية عالي مع ال All-Clad، ما حبيتش الشبكة هذيك اللي من الفوق تحرقوا لي، على هذيك اللي درت له papier cuisson papier aluminium باه يطيب لي مليح ويطيب لي ما شاء الله وما يطيبليش يعني زايد من الفوق. من بعد حبيباتي الدجاج تاعينا يعني نقصت له خلاص باه يطيب على راحته. وهنايا جيت la salade تاع الروز، هنايا درت juste الروز بسمتي، كان عندي شوية تاع ال cornichon، شوية تاع المعدنوس يابس، شوية تاع ال maïs وال thon. هذا واش راني رايحة ندير في السلطة تاع الروز تاعي. هنايا نخلط كلشي مع بعضه، من بعدها نضيف عليه شوية تاع الخل. هنا حبيباتي مانيش راح ندير الزيت على خاطر ال thon هذاك خليته به بالزيت تاعو باه يطلق لي هذيك البن هذيك تاع ال thon. هنايا درت شوية تاع الخل، الملح والمايونيز. ثاني رايحة ندير شوية تاع الفلفل الكحل. هذو هما الحوايج اللي نديرهم في السلطة تاعي تاع الروز يا البنات. هنايا ما كانش متوفر عندي البيض وكان راح الحال، ما حبيتش يعني نظل نبعث في الزوجة تاعي وكامل كان لاهي. normalement نزيدوا لها ثاني البيض، soit تسكرفجوه soit تقطعوه كيما تحبوا، من الاحسن انكم تسكرفجوه مع الروز باه يجيكم بزاف بزاف بنين. هنا ثاني البنات كنت طيبت في la cocotte ثاني ال betterave وجيت قطعته هنايا ثاني وندير له l'assaisonnement تاعو. هنايا البنات نقطعو صغير، من بعد نزيد عليه شوية تاع الخل، شوية تاع الملح، ونزيد عليه شوية تاع الزيت، وراني رايحة نسكرفج عليه الثوم. هنايا في هذه المرحلة يا البنات زيدوا عليه ثاني شوية تاع الكزبر مقطع هكذاك، حشيش كزبر قطعوه رقيق وحطوه ثاني مع ال betterave تاعكم، راح تجيكم واحد البنه ما شاء الله بزاف بزاف بنينه. حبيباتي حاولت اني ننظم روحي maximum، يعني اي حاجة نديرها نوخرها بجيه. ثاني كان جات بنت سلفتي ثاني عاونتني في المواعن وكامل يسمى. كنت ما شاء الله يعني بعد الظهر déjà كنت بديت الصباح بكري، وبعد الظهر كانت كل حاجة طيبة وكل حاجة يعني واجدة. قعدت لتحت مع دار الشيخي مع سلفاتي وكامل قصرنا حتى بعد العشية خلاص. عاود دخلت الكوزينة غير باه نسخن الماكلة ونبدا نحط. انا حبيباتي ثاني كنت طيبت البطاطا في الماء، طيبت هذيك البطاطا صغيرة خلاص وزدت قطعتها وراني رايحة نصوتيها في الزبدة، ملح فلفل كحل وشوية تاع المعدنوس يابس، راني رايحة نصوتيها باه من بعد نزيدها في la sauce تاعي تاع الزيتون. هي هنايا ثاني كانت بنت سلفتي واحدة اخرى ثاني جات هنايا عاونتني في البوراك، وجدت كل حاجة. بالنسبة للبوراك البنات ما شاركتوش معكم على خاطر مع الاخر خلاص بديت نعيا وحبيت في ساعة نكمل. درت هنايا حبيباتي درت بصله، طيبتها مع توابل تاع الدجاج، من بعد حطيت ال poulet haché تاعي مع ال viande hachée. سما في la farce هذه البنات فيها خليط بين viande hachée وبين poulet haché، طيبتهم مع بعضهم. بعد ما طاب لي البصله زدت عليها هذيك ال viande hachée. hachée مع توابل تاع الدجاج، فلفل الكحل. هنايا بالنسبة les épices البنات ندير juste توابل تاع الدجاج فقط، يعني مع شوية الفلفل الكحل، هذا ما كان. راح تجيكم بزاف بزاف بنينه. يعني هاد la farce موالفه نشاركها معكم، وكامل يعني اللي جربوها عجبتهم، وكامل اللي كلاوها ثاني البنات عجبتهم. جربوها بزاف هايلة، يعني بسيطه، juste viande hachée مع الدجاج مع ال poulet haché، وطيبوهم مع البصله، راح تجيكم واحد la farce ما شاء الله. ولا كان ثاني تحبوا ديروا juste poulet haché ولا juste la viande hachée، ديروها يعني غير بنفس الطريقه، التوابل تاع دجاج وفلفل الكحل، وتخيروا يا ديروها مع بعضهم يا كل حاجة وحدها. هنايا حبيباتي كان الوقت قرب، يعني وقت العشاء. هنايا كنت نطيب في les champignons، وشربة كانت طابت ثاني بديت نسخن فيها الدجاج، ثاني بديت نسخنو، بديت نسخن كل حاجه، كانت كل حاجة طيبة من قبل، بديت juste نحمي فيهم. هنايا زدت ال champignons في هذيك la sauce تاعي تاع الزيتون، وهذيك البطاطا ثاني sautée لحتها ثاني مع بعضها، يعني درت كل شيء مع بعضها، خلطتهم مع بعضهم. هنايا الفلفل ثاني كنت قدمته مع هذيك الطماطيش اللي طيبتها مع الثوم والملح. هاد الطماطيش البنات نديروها بزاف بزاف في المسيله، ما على باليش في الولايات الاخرين لا ديروها ولا لا. لا، حنايا نحبوا نديروها هكذا كي شغل une sauce هكذاك، وناكلوها مع الخبز والفلفل. هنا حبيباتي ثاني جيت نوجد les plats تاوعي تاع la salade. بالنسبة les plats راني راح ندير المرة الاولى درت زوج، من بعد جيت ندير في ثالث، على خاطر حسيت باللي ماهيش رايحة تكفي، على هذيك وليت زدت ال plat الثالث. الله يبارك ما شاء الله، يعني كنا في بزاف، يعني كامل دار شيخي لميتهم، وجاو تعشينا مع بعضنا وقصرنا مع بعضنا، وفاتت سهره ما شاء الله، يعني نهار ما شاء الله وسهره ثاني ما شاء الله. هنايا كنت كل حاجة موجدتها، يعني سلطة تاع الروز كانت في الفريجيدير الصباح حطيتها تبرد، ال betterave ثاني دوزنتها وخبيتها في الفريجيدير، الزروديه ثاني سكرفشتها ودرتها في الفريجيدير، الخيار ثاني قطعته. سما تقدروا تقولوا كانت كل حاجة واجدة، غير كنت مع اللمسات الأخيرة. هنايا بديت نحط la salade تاع الروز تاعي، من بعد درت فيها سلطة خضراء، شوية تاع ال betterave. المهم البنات الشيء اللي كان متوفر عندي في الدار درتو. درت هكذاك شوية تاع الزروديه، شوية تاع الخيار، وجات سلطة مشكلة وباهيه وما شاء الله. صراحة يا البنات مع هذه السخانه هذه اللي راهي كاينه، تليق غير هكذاك سلطة حاجة خفيفه، يعني plat خفيف. ما على باليش نتوما، انا صراحة يا البنات l'appétit تاعي يعني راهي ما كانش خلاص خلاص، يعني نحب ناكل غير حاجة خفيفة ونوض على الطابله. وهنا حبيباتي بعد ما وجدت السلطة جيت هنايا الدجاج اللي كنت سخنته طاب لي هكذاك مع العشية كان طاب، وعاودت سخنته في الكلا طاب. هنايا حبيباتي طاب ما شاء الله، جا بزاف بزاف بنين. جربوا لهذه الوصفة يا البنات راح تعجبكم ان شاء الله. هنايا بديت نحيلو في الخيوط كيما راكم تشوفوا، وبديت نقطعو des tranches كيما هكذا، تحبوا تقطعوهم عراض، تحبوا تقطعوهم نص نص، يعني كيما انا. صراحة البنات ال roulé نفضل اني تقطع شوية رقيق، بما انه فيه اللحم والدجاج مع بعضهم يجي شوية يقهم، على هذيك اللي نفضل يعني نقطعو des tranches يكونوا رقيق. هنا بعد ما قطعتو des tranches كيما راكم تشوفوا، نجي نقدمو في ال plat تاعي بهذه الطريقة باه تبان هكذاك طبقه تاع ال viande hachée وطبقه تاع الدجاج، راهي رايحة تعطي منظر ما شاء الله لل plat تاعكم. وهاد les plats يا البنات يليقوا يعني هكذاك العائلات وكامل، يليق ديروا هكذاك دجاج roulé سواء بال poulet haché ولا دجاجه هكذاك وتفرسيوها وتنحوا لها العظم وديروا لها roulé كيما درتها انايا، راح يجي ال plat تاعكم زاكي، يعني الله يبارك. surtout اللي عندها عائلة كبيرة هكذا كي تخدموا roulé كيما هكذا راح يوكل العائلة ما شاء الله. هنايا نقطع الكامل les roulés تاوعي، من بعد نجي ندير لهم هذيك la sauce هذيك تاع زيتون بالدجاج والبطاطا اللي كنت درتها. هاد la sauce ثانية البنات جات بزاف بزاف بنينه، جربوها ان شاء الله وردوا لي. هنايا من جهة واحدة اخرى بنت سلفتي راهي تقلي في البوراك، ربي يحفظها، كنا يد بيد، يعني تحت بنات سلفاتي واحد اخرين كانوا يوجدوا في الطابله. يعني كل وحده واش كانت دير تعاوننا كامل، ربي يحفظهم تعاوننا كامل. وحطينا العشاء هنايا، كانوا لتحت يحطوا في الطابله، انايا كنت الفوق نسخن في الماكله، بنت سلفتي الاخرى كانت ثاني تقلي في البوراك، واحدة اخرى ثاني توجد معنا، يعني كامل تعاوننا مع بعضنا. وعقبت ما شاء الله يا البنات، عقبت قصره بزاف بزاف هايلة. هنايا اللمسة الاخيرة اللي نحبوا نديروها كامل، هذيك اللمسة تاع الكسبر كيما نقولوها، هذيك اللمسة الجزائرية، ما نقولش لمسه مسيليه، نقول اللمسة الجزائرية تاع الكسبر والمعدنوس فوق الماكلة. هنايا ثاني قدمت البوراك في هاد les bols هذو، قطعت عليهم القارص وزدت درت لهم هذيك اللمسة هذيك تاع الكسبر. وهنا يا حبيباتي كانت كل حاجة واجدة، كانت كل حاجة منظمة. قلت لكم البنات كنا يد بيد مع بعضنا، يعني اللي تغسل المواعن، اللي تهز، اللي تقلي، اللي تواسي، يعني ما شاء الله تعاوننا ما شاء الله. وكيما نقولوا المعاونة تغلب السبع. هنايا ثاني les plats تاع السلطة، حطيت كل شيء باه نعدلكم. قولوا لي حبيباتي واش رايكم في كامل الحوايج اللي وجدتهم اللي حضرتهم. هذا هو ال roulé تاعي بال viande hachée والدجاج مع البطاطا والزيتون، درت له الديكور هكذاك بالقارص والكزبر. هنايا عندنا البوراك خليط بين viande hachée والدجاج مع الفخوماج. عندنا السلطة هكذاك مشكلة، الفلفل، الخبز. هذو هما كامل الحوايج اللي كنت وجدتهم حبيباتي، واكيد les desserts اللي كنت ثاني حضرتهم معاكم بال framboise وال pistache اللي جاو ثاني بزاف بزاف بنان. قولوا لي واش رايكم حبيباتي في les commentaires. وثاني البنات من هذا المنبر حبيت كامل نشكركم على les commentaires اللي خليتوهم لي في الفيديو اللي فات. صراحة يا البنات بديتوا لي واحد الطاقة باه نزيد ن partager معكم des vidéos اكثر واكثر. ان شاء الله راهم جايين des vidéos بزاف هايلين. هنايا ثاني حبيباتي جينا نحطوا شربه، هنايا حطيناها في هادو صحونه باه ناكلو كامل مع بعضنا. درت لها ثاني نعناع من بعد ما طابت وكامل، درت لها هكذاك شوية تاع نعناع يابس، قطعت عليها ثاني الكزبر ودرت عليها هذاك الجوا تاع الفلفل باه يطلق ريحه والبنه. هذه هي حبيباتي la vidéo تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. ما تنسونيش حبيباتي بال j'aime و commentaire la vidéo باه هكذاك تحفزوني ونزيد ن partager معكم des vidéos اكثر واكثر، ونزيد نصور لكم كامل هاد الاجواء عائلية ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم حبيباتي، نتلاقاو في فيديوهات جاية ان شاء الله. سلام.